السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبت لكم mini cake بال moule العجيب كما كتشوفوا. مهم حنا غادي نبداو دابا. اول حاجة غادي نهضروا عليها هو هذا ال moule العجيب. انا شريت 12 pièce كما كتشوفوا، خاصو يكون لامع، الا ما كانش راه يقدر يصدي لكم. مهم انا خديتهم ب2 درهم pièce، تقاموا عليا ب24 درهم. كما كتشوفوا هيا 12 قطعه، هادو صدقوا زوينين الصراحه. مهم غادي نشدوهم، نديرو شوية المكياج، زبيده وطحين ديال ال force باش ما يلصقوش لينا الخليط. ودابا نمروا الكيك. غادي ناخذ شوية ديال المليحه كنديروها في ال bol، بيضة وحده كما قلت لكم، كنديروا غير بيضة وحده كنديروها في ال bol، كنزيدو عليها الزا من اجل المذاق وداك الشيء تعطينا نكهة زوينة، كنزيدوها حتى هي. نص كاس ديال السكر باركه، نص كاس ديال السكر باش ما يجيوش حلوين بزاف. ايوا وراكم عارفين كنخلطوا الخليط ديالنا بال mixeur. انا حيدت لكم الصوت باش ما يكونش صداع. كنزيدو الزيت حتى هي نص كاس. ايوا ونخلطو عاود. الحليب درت كاس باش يعطيني المقدار الكافي ل 12 حبه. هانتوما كتشوفوا الخليط كي جا. نخلطو ونزيد عليه شوية ال force حسب الخليط. force راكم عارفين بحال كنصاوبوا الكيك العادي، ماشي شي ما تكونش ثقيلة بحال الكاب كيك ولا هذه الكيكه عادي. كنديروا جوج خمارات ال baking powder زعما كما كتشوفوا، كنضيفوهم على الخليط، كنخلطو مزيان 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 تيندمج لينا الخليط، ونزيدو الدقيق ونزيدو شوية الخل. الخل كيعطي هذاك الخفة ديالها، كتولي لنا داك الكيكه خفيفة. ايوا وكنخلطو حتى كيعطينا الكيك هاد القوام اللي نتوما كتشوفوا فيه. voilà وكنديوها تبرد. دابا العمارة كنديرو كاس ونص ديال الحليب فواحد الكاسرونه، كنزيدو دريهم ديال الشوكولاط 5 الحبات، كلشي كنخلطوه قبل ما نديرو فوق البوطه. جوج معالق ديال سنيده، كنزيدو جوج معالق ديال crème pâtissière، نخلطو ونزيدو sachet ديال الكاكاو. صافي ملي كنخلطوهم كنديرو كلشي هذاك الخليط ديالنا كنديروه فوق البوطه حتى كيعقد لينا الخليط، كيعطينا داك الشكل اللي متعودين عليه ديال ال crème pâtissière. وهاد بين ما حنا كنسينوها طيب وهي طابت خرجناها وكنزوقوها حسب الذوق داكشي اللي بغينا.